السلام عليكم ورحمة الله، شو الأخبار؟ إن شاء الله بخير. مرحبا فيكم بقناتكم كار اي بي سي. لليوم معنا كيا سبورتج اس يو في متوسط الحجم. السيارة هايبريد، بيجي محرك 1600 سي سي بنزين ومحرك كهربائي. مجموع القوتين 230 حصان. العزم ما مؤكد يعني، بس البنزين لحاله هو 255، فاكيد راح تكون اكثر من 255، قد تصل يمكن لل 350 او 330. ناقل السرعه على السياره اوتوماتيكي اللي عم نستخدمه اليوم هو 6 سرعات. رح نترككم مع لفه حول السياره وبعدها فورا على تجاربنا السته. وهي جينا هلا على تجربة التسارع. بدنا نحط المود على السبورت، ما في الا سبورت، ما في سبورت بلس، ورح نطفي التراكشن كنترول ونضل فاقسين عليه فقسة طويلة بحيث يفصل على الأخير. وعلى كل الأحوال رح نجرب أكثر من وضعية، رح نجرب أكثر من عملية تسارع. أفضل رقم رح نعطيكم إياه، لأنه في بعض الحالات التراكشن كنترول لما بيكون شغال فبيكون الانطلاق أحسن. ورح نحاول بالتبديل اليدوي، ورح احاول انه خليها هي تبدل لحالها. افضل رقم رح اعطيكم اياه. بسم الله. 60 100 وهي جينا على تجربة ال 120 لصرف الوقود. دائما 10 كيلومتر بسرعة 120 على الدراجي، بتبين معكم هلا. تمام. هي صفرنا العداد وبنرجع لكم بعد 10 كيلومتر، وهي رجعنا لكم بعد 10 كيلومتر. الصرف عطى 8.8. اكيد هذه الشغله بكل سيارات الهايبريد راح تصير معكم، انه على السرعات العاليه هلا لك صارت 6. اكيد الطريق بيختلف، طلوع ونزول. نحن المحل اللي رايحين عليه اعلى شوي من المدينه، ممكن يصير شويه اختلاف، بس هذا الرقم اللي طلع معنا. وبعدها رح ننتقل لكم على سرعه 80. وبعد ما نزلنا السرعه على سرعه 80 رح نصفر العدادات ونثبت السرعة على سرعة 80 و10 كيلومتر. بنرجع وبنعطيكم النتائج. A few minutes later. وهي رجعنا لكم بعد 10 كيلومتر من مشي سرعة 80. متوسط الصرف عطانا 5.2 على سرعة 80 كيلومتر. وهلا رح نرجع ليكم حتى نزلوا هلا للأمانة 5.1 تماما. هلا رح ننتقل فيكم على تجربة المدينة. وهي جينا على صرف الوقود داخل المدينة. رح نصفر هلا قدامكم العداد هون، نفقس فقسة طويلة بصفر. نقلبه هلا، هي كانت سبورت، بنقلبه على الايكو. تمام. حتى الكونديشن طفيناه، حطيناه بس مروحة لانه شوي في شوب يعني. شخصين بالسيارة مثل ما عودناكم عفوا دائما. بنرجع لكم بعد 5 كيلومتر.
وهي رجعنا لكم بعد 5 كيلومتر داخل المدينة. المصروف عطانا 3.7 لتر لكل 100 كيلومتر. أول ما تمشي بالسيارة أنا خفت مثل ما خاف فيه إنه في شيء غلط، إنه أعطاني مثلا بالواحد لتر بالاثنين لتر. بس هو اللي بيكون صاير لما بلشت التجربة كانت البطارية الموجودة بالسيارة مشحونة، فأول شيء لخلصت لبعدين ردت زاد السحب تبع البنزين. بس بالمجمل اللي أعطانا إياه هو 3.7، وهو مصروف صراحة رائع ومبهر. أنا منبهر. ف شغلة كبيرة ويعطيكم العافية. وهي جينا هلا على تجربة الضجيج. الطريق هون خشن على سرعة 120 راح يبين عندكم، ونحن ما بقى راح نحكي مشان ما نغير على الصوت. وهي جينا على شقفة الزفت الناعمة، راح يبين عندكم الديسبل. نحن مرة نحكي يبين معكم. وهي جيناكم على تجربة المطب. مثل ما عودناكم دائما راح نحط الموبايل بالنص عند آخر المسند، منصفره ومنحط هذه القماشة مشان تمنع التاتش، ومنجيب هذا الكيس اللي وزنه 10 كيلو رمل، بحيث انه قدر الامكان يعمل محاكاة لجسم الانسان. وهلا رح نبرم لكم الكاميرا ونطلع على المطب ويشوفكم التصوير الخارجي كمان. ويا جماعة هي جينا على تجربة ميلان بادي السيارة. أول شي عم نوقف على شارع ونحسب الميلان تبع الشارع هون. هلا هاي المسطرين، وهلا رح نجيب الموبايل ونحطه هون وتشوفوا معنا. وهي طلع معنا ناقص 1.4. هذا الرقم رح نطرحه من الرقم اللي بيطلع معنا بالسيارة عند الدوار مشان نطلع النتيجة سليمة بالمية. وهلأ بننتقل فورا على الدوار. وهي يا جماعة بلشنا هلأ بالسيارة عم نضبط الزاوية انه تصير مثل الرصيف، مثل الشارع عفوا. ممكن تغير الميل 0 من الزاوية. الحامل هون نحن جربنا أكثر من حامل، هذا الحامل أقوى حامل طلع معنا بحيث إنه ما يغير النتيجة. وهلأ على الدوار فورا. وهلأ نحن صرنا بقلب الدوار، السرعة 50 وهي زاوية الميلان. السيارة على وضع الإيكو، ما فيها كومفورت، يعني تقريبا هي الكومفورت. راح نلف 3 لفات ونعطيكم الوسطي، وبعدين بنقلب على سبورت نعطيكم 3 لفات وبنعطيكم الوسطي تبعه. واحد هلا، وهي 3 لفات. هلا راح يطلع معكم الوسطي وبننتقل بعدها على السبورت وبنشوف. طيب نقلي على السبورت بعد اذنك. تمام، يلا نبلش نعد. واحد، وهي بعد 3 لفات راح تطلع معكم متوسط النتيجة هلا. وهي كانت نهاية حلقتنا لليوم. إن شاء الله تكون التجارب عجبتكم وعطتكم فكرة عن السيارة. بتمنى ما تنسونا من اللايك والشير والكومنتات الحلوة مثلكم.
ولمزيد من التفاصيل عن السيارة رح يكون بالجزء الثاني مع رامي حلقة مخصصة لداخلية السيارة. ويعطيكم العافية والسلام عليكم.